السلام عليكم ورحمة الله الإخوان، تبارك الله عليكم، مرحبا بكم معنا في فيديو جديد. اليوم إن شاء الله غادي نتكلموا على استخدام لي ريزيستونس مع لو سيستيم دالارم. نشوفوا لي زافونتاج في استخدام هذا لي ريزيستونس وعلاش خصنا ضروري نخدموا هاد لي ريزيستونس. حنايا كما كتعرفوا في غالب الأحيان أول بروغرام كنديروه في لا سونترال ديال تيليتك إكليبس، اول بروغرام كنديرو تيب دو كونيكسيون كنديرو 1، يعني كنخدمو بلي كونتاكت فيرمي. يعني لا سونترال كديتيكتي سوا كونتاكت لي اوفير او لا فيرمي. كونتاكت اوفير يعني ديتيكتور ديكلونشي، كونتاكت فيرمي يعني ليتا نورمال. هادو هما دو زيتا، ولكن هاد لي ديتيكتور ولا لي كونتاكت مانيتيك ما كيكونوش اوبسيرفي بار لا سونترال. يعني في الديكلونشمون ساعه الديكلونشمون كيتحرك الكونتاكت، ولكن الا تقطع الكابل يعني غيعطيك كونتاكت اوفير. دونك لا سونترال ما غتفرقش ما بين كونتاكت كونتاكت ديتيكتور واش ديكلونشي اولا الكابل اللي تقطع. وكذلك في الكونتاكت اللي كيكون فيرمي، يعني ملي كيكون كونتاكت سيك فيرمي، السونترال ما كتفرقش ما بين كونتاكت واش كونتاكت اللي فيرمي، الكونتاكت ديال ديتيكتور اللي فيرمي اولا الكابل اللي داير كور سيركوي. لا ميم شوز، لا ميم ريزيستونس. يعني لا سونترال كديتيكتي لا بوكل فيرمي ديك لا زون. دونك ما كتقدرش تفرق ما بين واش الكابل اللي عامل كور سيركوي اولا لو ديتيكتور ا ليتا نورمال. اذا كاين دو زيتا، سوا فيرمي سوا اوفير. ولكن الا استخدمنا لي ريزيستونس في هذه الحاله هذه لا زون كتكون اللي اوبسيرفي بار لا سونترال. يعني ما كيبقاوش دو زيتا فيرمي ولا اوفير، كيقدروا يكونوا 3 زيتا ولا 4 ايتا. سا ديبون ديال التيب دو كونيكسيون اللي غديرو. في حالة اذا ما استخدمنا لي ريزيستونس يعني كنقدروا ايدونتيفيو واش كونتاكت ديتيكتور اولا كونتاكت مانيتيك واش اليتا نورمال اولا ماشي اليتا نورمال. الا استخدمنا لي ريزيستونس في لا زون، باغ اكزومبل نتكلموا على ديتيكتور دو موفمون. اذا استخدمنا لي ريزيستونس واستخدمنا ان تيب دو كونيكسيون اللي غادي نختاروه حنايا، باغ اكزومبل غادي نختاروا حنايا مثلا التيب دو كونيكسيون 5. هاد لو تيب دو كونيكسيون 5 كيقدر يكونترولي في نفس الوقت، يكونترولي واش كونتاكت ديال ديتيكسيون ديكلونشي اولا الكابل تقطع اولا الكابل داير كور سيركوي ولا التامبر اللي ديكلونشي. يعني 4 ايتاب، 4 سيتوياسيون في نفس لا زون. باغ اكزومبل في الحاله ديالنا غادي نستخدموا حنايا غنستخدموا هاد التيب دو كونيكسيون تيب نيميرو 5 كما كتشوفوا هنايا. اذا نجيو لا سونترال ديالنا مازلنا مع لا سونترال اكليبس 16. هي هذه لي ريزيستونس هما هادو اللي كيجيو معها لي ريزيستونس ديال 1 كيلو. اللي ما عندوش درايه كافيه على هاد لي ريزيستونس هادو يقدر يرجع لنا الفيديو هذا اللي فوقي. كيف ما كتلاحظوا معايا هنايا في هاد الشيما ديال اللي كتجي مع هاد الشيما د مونتاج لا ريزيستونس. هنايا تيب دو كونيكسيون نيميرو 5 هو هذا. لو كونتاكت نورمالمون فيرمي، كونتاكت ديال التامبر كيجي لنا نورمالمون فيرمي. كاين حنا عندنا كونتاكت نورمالمون فيرمي افيك ايول افيك اند اوفلاين ريزيستونس دو فان دو لين et avec protection, avec autoprotection et avec reconnaissance du court circuit. انا اختاريت هذا لان كيريزومي كلشي. الا لاحظتوا هنايا لا زون، هنايا الكومان اللي هو موا اولا جراوند، هنايا الاتجاه ديال لا زون. اذا كما كنشوفوا في الشيما ديال تيب دو كونيكسيون نيميرو 5 اللي غنديرو هو هذا بليس موا. هنايا بليس موا الكومان ديرتو في لا زون ديال الكونتاكت ديال الارم كونتاكت. لا زون الكونتاكت ديال الارم فيه ريزيستونس باراليل ديال 1 كيلو سيري مع واحد ريزيستونس اللي غتدخل الكونتاكت ديال التامبر هو هذا. ها هي سيري هنايا واحد ريزيستونس ديال 1 كيلو. وفي لا سورسي هنايا فيغ لا زون نعملو باغ اكزومبل لا زون 16 نبرونشيهم. اذا كما كتشوفوا هنايا انا برونشيتهم هنايا، برونشيتهم في البلوس والموان الاوكس، بلوس وموان اوكس. و لا زون 16 عملتها في لا زون 16، لا زون عملتها في لا زون 16 كما كتشوفوا. هيدا 3 كابل. هذا الاوكس موان هو هذا الكوما، هذا هو الجي ان دي، هو الناقص. نسدو هذا ونديرو نمشيو للبروغراماسيون، نمشيو نديكلاريو
نمشيو نديكلاري تيب دو كونيكسيون نيميرو 5. نمشيو لي زونطري كونيكسيون نديرو 5. اوتوماتيكمون لا سونترال غتعرف شنو واقع في الديتيكتور. اون فوا نعملو تيب دو كونيكسيون نيميرو 5 كيبقى هو يدير الشغل ديالو. اذا الديتيكتور ها هو يديكلونشي تينا لا زون اوفيرت. الى حليناه هو عطانا بارتيسيون 3 اون ايتا دالارم، عطينا ديفو ديال اوتو بروتيكسيون. إلا قطعنا الكابل ديال الكونتاكت، يعني قطعنا الكابل ديال هذا، عطينا لا زون، إذا لا زون هو هذا. إذا ما قطعنا الكابل كيديكلونشي. طبعا الكونتاكت ديال الالارم ديال اللي كيديكلونشي نفس القضيه كنطبقوها على الكونتاكت مانيتيك، يعني نفس الطريقه كنعملو كونتاكت لا ريزيستونس دو 1 كيلو كنعملوها باراليل مع الكونتاكت، وكنديروها دائما في الموديل، يعني في الديتيكتور ولا في كونتاكت مانيتيك. قريبا كونتاكت مانيتيك ما كنديروهاش في لا سونترال. الا درتيها في لا سونترال بحال ما عملتي والو. وبالنسبه للكونتاكت مانيتيك اللي هو عباره عن كونتاكت سيك، باش نريسبكتيو هاد لي نورم هادو كنعملو ريزيستونس ديال 1 كيلو باراليل مع الكونتاكت. هايله خاصها تكون واحد ريزيستونس باراليل مع الكونتاكت باش كنريسبكتيو ديك هنايا كونتاكت، ها هو كونتاكت، وخصنا واحد لا ريزيستونس سيري اللي غتمشي لا زون هايدا. هايدا واحد لا ريزيستونس سيري اللي غتمشي لا زون هايدا. ملي كيكون كونتاكت مسدود، هاد لا ريزيستونس هادي كتكون كور سيركويتي، كتكون لا ريزيستونس هنايا ديال 1 كيلو، وكيما شفتوا ديك الطابلو لا ريزيستونس ديال 1 كيلو هي كتجي ما بين 0.75 و 1.5 كيلو، دونك لا زون الي فيرمي. اذا تحل الكونتاكت هنايا، دونك هاد لا ريزيستونس غتحسب حتى هي، غتحسب هاد لا ريزيستونس غتزاد على هاد لا ريزيستونس هادي سيري، حيت اون سيري لا ريزيستونس كتزاد، دونك غتولي لا ريزيستونس ديالها 2 كيلو. 2 كيلو اللي حطو هنايا في هاد الطابلو هذا هي ما بين 1.5 و 5.6 كيلو، دونك لا زون اي اوفيرت. وطبعا الا تقطع الكابل هذا كيتم سابوتاج. الا تقطع الكابل بحال الشكل ديال التامبر كيما شفتوا الاخوان، غير 3 فيل. الموديل الي توتالمون كونترولي، سواء الموديل سواء الكابلاج. بالنسبه لي سيرين، لا سورتي سيرين بي جي ام 5 في الاكليبس 8 والاكليبس 16 ني با اوبسيرفي، ماشي اوبسيرفي، يعني ماشي ضروري تعمل لا ريزيستونس. ولكن في ليكليبس 32 و ليكليبس 99 خصك ضروري تعمل لا ريزيستونس ما بين بي جي ام 5 و البلوس ديال بي جي ام بلوس. هنايا في هاد الحاله هادي كتكون لا سورتي سيرين الي اوبسيرفي، ضروري باش تعمل هذيك. الا ما عملتيهاش لا ريزيستونس غيعطيك انومالي ديفو. هادي كنسولني عليها واحد متابع الله يجازيه بخير، هو اللي ذكرني عليها من تونس، كنشكرو بزاف. بغيت نبروفيتي لوكازيون، واحد متابع حتى هو سولني على الكابل بروست. الكابل بروست باش على حساب الشيما ديالو، الشيما د كابلاج، الشيما ديالو ما يمكنليش، هذا ماشي كابل عادي، هذا كيتباع بوحديتو، هذا فيه هنا اليو اس بي وهنا فيه الار اس 232. ولكن هذا الكابل بروست هذا هنايا ستا كومبريسور، هنا كاين ان كومبريسور صوبو كيما كتلاحظ هنايا
كما كتلاحظ هنايا راه هنايا ان كومبيتيسور، ولهذا ميمكنش يتعدلوا هاد الوصف. هذا بالنسبه لي فيرسيون اكليبس ديال القدامين. اما الجدادين راه كاين فيهم دابا فيهم هاد البور هذا ميكرو يو اس بي انتيغري كما شفتوا هنايا. وهذا هاد لا سيري اكليبس جديده كتجي فيها هاد لوبسيون هادي. او لا تقدر تخدم هاد الكابلي هذا حتى هو بالضو كيخدم كلافي اللي كيتبرونشا هنايا عاود. هادشي ما كان بالنسبه للفيديو اليوم. دمتم في رعايه الله، والسلام عليكم ورحمه الله.